قال لك اختي مشيت نسوف سعدي، مشيت نقرا الحظ ديالي، بغيت نسول على ايامي، شفت الدنيا عطاتني بالظهر وقلت خليني نمشي عند الشوافه كنزه. ايه انا نفيسة، عندي اختي كبر مني بعامين، وبانا كان ديال الحكام وديال الكلمة والرنه، وما نقولكش كلمته ما كطيحش الارض. كنا كنقراو انا وياها، عندنا خونا كبر منا تزوج، جاب المراة جلست في الدار كتعطيها الفتيات، كتعطيني انا وجه وتعطي اختي وجه، ومرمدات امي مزيان، وما بقات امي لا كتهضر ولا كتكلم، كانت دايرة الحساب غير با كتموت منه كتخاف منه، كان داير الحكام. مات با لقات الحرية ديالها، ولات دائما كتشري السلوكه بيني وبين اختي. اختي سميتها عيشه، كنا كنقراو انا وياها، شدات هي الباك قبل مني وطلعت للجامعة، وشديت انا الباك من موراها. المهم كانت عندنا بنت خالتنا هي واختي هكذا كيبكيو من عين وحده. هذيك بنت خالتي تزوجات، الراجل beau gosse، ما نقولكش كي داير، ما نقولكش الخدمة اللي خدام، وما نقولكش شنو جاب ليها في ضرب الصداق، وشنو جاب ليها في داك الدفوع، وشنو جاب ليها في كذا، وشنو جاب ليها في كذا. المهم داك الشيء كيبغات الخاطر، وانا زوينة في صورة الله وما مخيبني الله حتى من حاجة، اختي كيعيطوا لها المويلحه. المهم يا لاله تزوجات، دارت ضرب الصداق، حضرنا، ما خليتش من قفطان لبست، وما خليتش من تكشيطه تسلفت، وما خليت، وانا غير كنبين راسي قدام الناس. ديك الساعة راه حنا زاويين، حتى وحده فينا ما عندها شي حاجة، المهم كنبينوا ريوسنا، تسلفوا من عند جاراتنا ومن عند حبابنا ومن عند معارفنا، تنبينوا راسنا. ايوا مشيت لك اختي لضرب الصداق مجبده، واختي السر كيقطر بحال هكا، اللي لبساتها واخا قفيطين بلا حزام كيقول لها تبارك الله عليك يا عيشه على ملوحه فيك، انت جالسة السر كيقطر، وانا كنجلس نتكريت. سالينا ضرب الصداق، دوزات بنت خالتي شهرين دارت العرس. ايوا واش في العرس ما دارتش يدها في جيبها، الراجل طاح على وجهه من ايها حاجة جابها لهم، من ايها حاجة طيح لك في بالك، حتى من البوطات عمرهم وحطهم لهم في ال couloir، قال لهم باش ما تحتاجوا حتى شي حاجة، حتى من الفرينات تشراو جداد. وانت مالك لاله نفيسة زعما فيك الغيرة؟ كنموت بالغيره، كنموت، ها تنترعد بالغيره. سالت العرس، اختي ديك الساعات جا خطف فيها واحد السيد، وانا كنموت بالغيره، وما كان لاله نفيسة راه كلها كيجيها نصيبها، انا كنموت بالغيره. جا خطف فيها، هضر تكلم وجاب عائلته، امه واعرة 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 كتلقط الرماش من العين. جلست مع امي وزناتها، جاو خالاتي، جات واحد جارتنا سميتها فاطمة، وجات واحد السيدة رضيعة امي سميتها حدوم، قالوا لها سمعي هاد السيدة راه ما انت خبزها ما هي دوازك، راها واعرة وراها صعيبة بزاف، انا كنقول لك راه ما تصلحش لكم، راه غادا تخرجك من العين ديال البرا. هضرنا وتكلمنا، ولات السيد كتقول له كذا، تيقول لها نقول لامي نمشيو للبلاصه الفلانية نهضر مع امي، نديرو ديك الحاجة نتشاور مع امي. قالت امي، قلت لامي ما هضرتيش مع امي، ما درتيش التاويل مع امي، ما عطيتيش لامي، ما فعلتيش لامي، ما عطيتيش لامي مجاه زوين. بقاو تفركتات ديك الجقله، سالاو ديك الخطوبة ما بقى منها حتى شي حاجة، تازمت شي شوية. قالت لامي ما غاديش نكمل في la fac. ايوا بنيتي اش غديري؟ قالت لها صافي غادي ندخل نتعلم داكشي ديال الحلاقة. دخلات بدات كتعلم الدبلوم وداكشي، غادا جاية غادا جاية، وكل مرة فيما كنمشيو لشي عرس انا كنمشي مجبده ومقاده، كتجي شي مرة كتهضر فيها تقول لها بغيت فلانه، عجبتني فلانه، وغزاله بنتك فلانه، عايشه فنه، امي الحول لبستها كتجي معاها وهذا وهذا. انا بديت كنتشحن، ولينا كنمشيو عند بنت خالتي مع تزوجات، دوزات 4 شهور حملات، ولات تتبان ليا بنت خالتي لابسه غير ما بغات، والوحم كيمدوزه والسيد كيدير لها بحال الماء القليل، والعائلة مشرفينها ومقدرينها فزعيه. كتهضري على بنت خالتك، ايه ما مسولاش، ما حادقاش، ما نقياش، ما شفتي هاد الساعة عندها طاح عليها بحال هكذا بحال سيدي قدر، ولات فيما كتمشي عند اختي كتقول لها انا غادي نجوجك بولد خالتو، انا غادي نجوجك بولد عمتو، وانا اختي مالي، ها بسمر شحال انا مالي غرابه انا. ايوا داكشي نصيب لاله نفيسة، لا واه ما كاين بو نصيب. مشات الايام وجات الايام، والسيدة شافت راسها تعكست لها القراية، كتمشي كتضربوا معها الاساتذة، كيضربوا معها الطلبة في الجامعة، كتمشي للمركوب ما كتلقاش المركوب، كيحبس بهم الطوبيس في الطريق، كتركب شي طاكسي كيطيح en panne، كتدخل للحمام تيقول لها سدينا، كتمشي عند شي coiffeur كتقول لها ما بغيتش نصاوب ليك. ويلي شنو هادشي؟ واحد النهار مشيت عند طيابه الحمام، قلت لها خالتي خدوش، قالت لها قالت لها نكذب عليك ما عرفتش مالي، قالت لها ما عرفتش مالي سعدي واقف، الرجال بقاو يشوفوا فيا، الدراري ما بقاو يشوفوا فيا، اللي هضرت معاه في الفيسبوك تيبلوكيني، اللي كنكون كنهضر معاه تيبلوكيني، ما بقى حد باغي يخرج معايا، ما بقى حد كيعيط لي، ما بقى حد كيسول فيا، صافي. قالت لها بحال دوزو عليا يد الميت. قالت لها نديروا لك شي حاجة باينة من عينيك، راه شوفي وحده كتقدم وحده، وحده كتخرج على وحده، باش نكونوا دابا هنا غتسمعوا معايا رواية خاطئه، معتقدات فاسدة غادا تخرج على انسانه. المهم قالت لها خالتي خدوج قولي لي شنو ندير، قالت لها راكي مسحوره وما عايقاش براسك، شنو ندير؟ قالت لها هاكي سمعتيني ولا سمعتينيش، دوري من الزنقة الاولى ما تلفتي لا هوك لا هوك، سيري طواله. قالت لها ايه غيبان لك الباب ديال ال marché ما دوزيش منه، دوزي من الزنقة المظلمة، الزنقة المظلمة تيجلسوا فيها الشماكريه. قالت لها تمشي نيشان غتلقاي واحد الحانوت قديم تيديروا فيه داكشي ديال البرشمان، ياك ما تلفتيش، غتمشي نيشان ودوري على اليمين، الفران ديال با عمر اللي سدو. قالت لها غتحسبي الدار الاولى الدار الثانية، تدخلي في الدريبه الباب الاول على اليمين كاينه كنزه. شكون كنزه؟ الشوافه. ما نقولكش دقتها ما تتنوضش الغبرة، سيري وتفكريني قول لها راه مصيفطاني ام خديجة وهي راه غتهلا فيك ودير البياض، ايوا حمر ليا الوجه، عارفي غاد مالك نوفيسه رانا وريتك بنيت، اري البياض اري. ما كلت لها 10 دراهم وما كذبت في عيطه. سني طاح الباش وجا المغرب في المغرب ودرتها، ها لبست عبايتي ودرت سيفي وتلتمت ومشيت شديت الطريق. السلام عليكم. وعليكم السلام، كي دايرة خالتي كنزه؟ لاباس عليك؟ على خير؟ بخير بخير بنيتي. ايوا قالت لها جيتيني على السعد. قالت لي واخا جيتيني دابا تخلطوا لوقات ولكن ما منها باس. قالت لها شنو ندير؟ قالت لها دابا ما تنضربش الخط، ولكن غدا قالت لها غتجي معايا ميقات 12 قبل العصر قبل ما يتخلطوا لوقات جي عندي. قالت لها واخا صافي، كلمة كلمه، لا كوني هاني صقيعه هنا، عطيني تليفونك هاكي 06 06 06 06 06 819 14 96، يلا صوني ليا قبل ما تجي صوني ليا. فقت مع الصباح نضت عرقانه، مشيت دوشت جمعت شعري. قالت لي امي في غدا؟ قلت لها غدا عند واحد البنت هنايا نجيب شي وراق ديال المدرسة، ما تعطليش راه خوك يجي يسول عليك. واخا ان شاء الله. لبست عاوتاني عبايتي وتلتمت بزيفي ومشيت دخلت عندها وتنتلفت. ها دخلت، السلام عليكم. السلام. قلت رمي بياضك هادشي اللي عندك 400 مكمشه. واش جبتي؟ جبت معايا طرد الحليب. وما منها بس المرة الجاية جيبي اكثر، حيت انا مثلا الفتوح ديالي اقل من 50 درهم بنيتي 1000 ما كاينش قل منها. ورانا عاد تنقراو ويكون خير نتهلا فيك من بعد. واخا ان شاء الله يكون خير. طراق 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 طراق، سرحت لها. قالت لها جيتيني على السعد الواقف وجيتيني مسكينه شعرك وليتي طيحي منه كبه، وجيتيني قالت لها ولات العين ناقصه وما بقيتي من المعروضات، ما بقيتي نواره مفتحة، ما بقاو يقلبوا عليك لا رجاله ولا صبيان لا كبار ولا صغار. اخويتي سعدك تعكل كله تعكس تلكدهم كي بوم زوين. ويلي خالتي خدوش، خالتي كنزه شنو دار لي هادشي؟ سكتي خليني بعدا نولد وقمطيه استناي نكمل. واش بغاو عندك؟ واش بغاو عندك دريه على مزيناتك؟ ايه زيد. محنة بني ما تتنعسيش في الليل، تجيك تنقريزه في لحمك ياك، تتقفزي تتكوني تتحلمي تتنوضي غير عقلك تبقاي تغوتي تلقاي راسك كابه بالعرق. مين تديري الموعد مع شي واحد تتهضري معاه تيتلفت عليك تيضرب عليك الدورة ما يبقاش يهضر، تصوني عليه ما يبقاش يجاوب، كان ما تيبقاش يجاوبني. تيدير معاك الموعد يقول لك نجي للدار ولا ما تتقبلش، ما توصلش للباب. الهضرة كلها على الزنقة، توصلش بنيتي للباب، ما يوصلش للباب، ما يوصلش، ما خلاوش العديان. شكون خالتي كنزه؟ جايك عام جنابك بنيتي. ها جايك عام جنابك بنيتي، الدقة فيها جوج، السمرة الطويلة المقطبنه ومربوعه القد اللي وجهها مدور وراه حاطين الراس على الراس مسويين عليك. شكون؟ ايوا قالت لها راه من دمك. عرفتهم شكون بنيتي قولي؟ قالت لها اختي وبنت خالتي بنات الحرام. قلت لها لك متفقين عليكم مسويين عليك ودايرين لك يا بنيتي، والله يلقيها لهم دافنين لك في الروضة المنسيه، عمر ميمون لا تقعد. ويلي ودابا جري على راسك، دابا جري طوالك وبيني مجهودك وبيني الحرفة ديالك وانا معاك، ما ندوزكش بنيتي تيتسقم لك السعد. قالت لها وحده راه تطلع على الشباب صغير زعما حامله وغادا تولد ولا والده ولا عندها الولاد ولا. قالت لي يا بنت خالتي بنت حرام حامله قريبه تولد. قالت لها عندها السعد زين كتاكل وتوكل طايحة فاش بغات. قالت لها ايوا. قالت لها اختك الغالي والجاي عليها كيبغى. قالت لها والعين منها فين تيشوفوها في عين كبيرة. وانت اختي قالوا منك الناس نضر ما كذبتيش خالتي كنزه. ايوا بقيت حيق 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 حيق. قالت لها دابا وجدي راسك وتحزمي جوج حزامات وبيني ليا عندك شي فلوس وجديهم. قالت لها صافي كوني هانيه. مشات لالاهم، مشات للدار، العين طايحة والعين ناقصه، وجات كتخمم تتفكر شمن منظور غادا دير. جات جلسات قالت لها راه قرايه عندنا صعيبة، مالكي ما مالكي مالكي ما مالكي، ما تتهضر ما تتكلم السيدة بحال مضروبة بمزود، مالكي ما مالكي مالكي ما مالكي مالكي ما مالكي. قالت لها والو ما تمشيوش قدامي امي صافي، راه عندي قرايه صعيبة وعندي المشاكل وعندي هادو دابس مع واحد البنت وواحد الاستاذ قال لي غنقص لك النقط، نمشي نهضر معاه نمشي نتكلم معاه نمشي نعاوطو به. قالت لها صافي امي خليني تيدوزني الحال، يا مرت خواتها تبحث مالكي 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 مالكي. جلست سيمانه وهي كتفكر كيفاش غادي دير تجيب الفلوس باش تعطيهم الكنزه باش تفك ليها هذاك السحور اللي دايرين لها على قولها هي بنت خالتها واختها اللي هما ما دايرين اصلا والو، غير السيدة كتنوض فتنة. وشحال ديال الناس اللي كنعرفهم انا شخصيا كتجي كتلاقاني في الزنقة كتقول لي يا اختي غاسكتي مشيت شفرات ليا ديك الحاجة. ايوا قالوا لي الشوافه مشيت عندها، قالت لي شفراتها لك الجاره الثالثة. مشينا للشوافه قالت لي راجلك دايها لك هذيك اللي خدامه في الجهة اللي من لهيه. كطيحوا الباطل على الناس. ها الشوافات تكايسوا علينا الله يرضي عليكم، تكايسوا على الله يرضي عليك، راه لا يعلم الغيب الا الله تعالى. بارك ما تخرجوا على الناس، بارك ما تعطيوهم داكشي اللي ما كاينش اصلا، بارك ما تخسروا العلاقات الاسرية، بارك ما ديروا الفتنة لا انت ولا الفقيه. بارك الله يرحم لكم الوالدين. راه حنا كنعرفوا بان هذا الشيء راه شرك اولا، انكم كتكذبوا على الناس، ولكن كاينين ناس وحدين اخرين كيتيقوكم اللي قلتها لكم، اللي قلتوها كيقولوا بسم الله. قالت لهم انا غادا معروضة، عيطت لواحد صاحبتها وقالت لها غادا تعيطي ليا ضروري، قصة ليست كالقصص. قالت لها غتعيطي ليا ضروري وتقولي لي راكي معروضة ودايره العرس وجايين غير الناس الكبار عليا. قالت لها امي كري لي التكشيطه من عند فاطمة. اي قالت لها هذيك فاطمة الصفراء كري لي من عندها. مشات قالت لي امي التكشيطه، ريقلت لبست تكشيطه نقيس قدامهم وكندير المضمه زعما وكنلبس مشات عند مرت خوها، مرت خويا حبيبتك انا لوستك ياك. قالت لها هي تعطيني داك ال bracelet الزين اللي الله شريتي. قالت له عزيز عليا. قالت له انا غادي العرس وغنرجع. ضربات ال bracelet ديال مرت خوها، قالت لها عطيني طوينكات حوالق، دارتهم في ودنها. مشات عند امها قالت لها عطيني الكورميطه الغليظة، ضربت الكورميطه الغليظة. مشات عند ختها قالت لها عطيني الخويتم، عطاتها الخويتم. مشات عيطت لمول الطاكسي قالت له شديني بتكشيطتي وعبايتي. مشات غبرات نقول لك 3 السوايع، نقول لك 2 سوايع ونص ها هي جاية تطيح بالعظام، ويك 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 ويك، منتوفه ومقموشه ومقطعه حوايجها والريوق سايلين، مدليه لسانها وجارينها الناس، دايرة كي بوهاله. مع شافتها امها: يا ناري، واه يا ويلي بنتي، واه يا ناري، اغتصبوها اغتصبوها. انا جمعت عليها الشوقه والهندقه: ياك لاباس؟ ياك لاباس؟ ها فين انا؟ شكون انا؟ شكون نتوما؟ فين حنا؟ فين نمشيو؟ عاد من كاينين؟ ها بنيتي، بسم الله عليك، بسم الله عليك. اللي تيطرشها بالماء، اللي تيطرشها. مرت خوها تتقول لها: ذهبي ذهبي الحرام، bracelet ديالي، الطوانك ديالي، اه يا ناري، اه يا ناري. شكون نتوما؟ ضربات واحد الساعة وهي محمقه. عباد الله باغيين يفهموا شنو كاين. انا غادا نتوكلت، بقات كتبكي وكطيح في الارض وكتركل وكتشقلب: وقفوا عليا صحاب السماوي، وقفوا عليا صحاب السماوي، عطاوني حجره شديتها في يدي، مكلوها ليا. كيمكلوها ليا وانا نترفع، ما بقيت عاقلة فين انا. حيدوا لي هادشي وشبعوا فيا التصرفيق ونتفوني وهربوا بحالاتهم، جوج عيالات وراجل. مالك؟ قالوا لي: ورينا، شوفي سعدك كحل، الله يزين لك السعد، خذي ال perruque. اختي داك ال perruque وانا نترفع. صافي حيدوا لي داكشي من يدي وبقيت تنشوف فيهم. شوفوا اللعبة كي دايره. السيدة مشات خرجات باعت الذهب، طمرات الفليسات، مشات دوزاتهم، ما عرفتش خلاتهم في شي بلاصه، وجات نافضه السيدة ماسحه فمها من ساعتها. ربما دوزاتهم هذيك صاحبتها، انا ما عقلتش بالضبط. المهم باقي خلاتهم عند ديك صاحبتها. جات للدار ساكته السيده، قاطع مقطوع، وبقات مرة مرة وتتقول لهم: تنتفكر الشمته، كانوا غيذبحوني. ومرت خوها تتردح، تطلع للسما، وما تقول لها: بنيتي قالت لباس، عملي رجعتي انت؟ قالت لباس. قالت لها: الله هرزيتيني في داك الخويتم. قالت لها: شحال دخلت في قرعه باش خديتو. ايوا مرت خوها بقات تتردح. جا راجلها عطاها قتله، قال لها: لاش تعطيها ال bracelet اصلا؟ ما كنتيش تعطيه ليها. لا جا عطاها هي قتله، برداد قالت لها هي. المهم عندها هي الفلوس. غتبدا دابا الحرب العلنيه مع الشوافه كنزه. مشات عند كنزه قالت لها: سمعي، طلبي لا تسالي. قالت لها: اش غادي ندير؟ قالت لها: بغيتك توقفي السعد لاختي وديري التماريض لبنت خالتي، ياك كحلوا ليا سعدي، ياك ما بقى حد تيساومني، ياك ما بقى حد تيهضر فيا. قالت لها: المهم ديري ليها. بنت خالتي كانت دائما تجي عندنا وكتقول لي: صاوبي لي قهوة كحلة تعرفي تصاوبيها. وكنقول لها: من هاد العوينة لهاد العوينه. ولدات البنيه ودارت السبوع ودازت الامور بسلام، وما نقول لك شنو داير لها راجلها. جات كتجي عندنا اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، مرة في السيمانة تجي بنيتها وتجي، تنصاوب لها قهوة كحله، تندير لها فيها داكشي اللي كتعطيني، ديك السبوب اللي كتعطيني لالاهم كنزه. كتحركوا ليها في القهوه، تتعطيها شربي القهوه، تشرب القهوه، تتكا موراها واحد 20 دقيقه، ما تتعقلش على راسها فين كاينه، كتغيب. وقالت لها: القهوة ديالك كي ولات كتنعسني. قالت لها: شنو بنت خالتي، رانا تصاوبها لك بالنغمه. مشات بحالها لدارها، ولات رجلها على رجل اختها للحمام، لقطتها من شعرها، لقطتها من وسخها، لقطتها من مشاكتها، لقطتها من ملابسها الداخليه، لقطتها من اي حاجه، وهزتهم وداتهم عند الشوافه كنزه. جمعات لها داكشي كامل وقالت لها: غادي تخليه 3 ايام في السمراء، وملي غادي نسالي غادي تجي لعندي وغتجيبي لي كذا وكذا وكذا، وغتجيبي لي فروج كحل. قالت لها: اما به. قالت لها: داك الفروج كحل غنحيد لك داك الريش ديالو، وغادي تشوفي الطريقة كيفاش ديري وتدخلي لها هاد الريشات اللي غنعطيك عليهم، هاد الجداول المجدولين، غتديهم يباتوا لها تحت راسها وعليهم قفل محلول وبلا ما تعيق. مشات السيدة دات دوك الريشات الكحلين ودات قفل صغير شراتو مفتوح، وداتو دارتهم تحت الوساده ديالها وباتت عليهم الليلة كامله. كيفاش دارت؟ واش غلفاتهم بشي قطن، غلفاتهم بشي حاجه، الله اعلم. ونعسات عليهم السيده. لا الغدا غير ناضت السيدة كتمشي للدبلوم ديالها، هزت داكشي لفاتو دارتو تحت طابقها وزادت عاوتاني عند الشوافه كنزه. قالت لها: جبتي لي الشغل؟ قالت لها: اه. قالت لها: لابسه جلابيتك؟ قالت لها. قالت لها: وزيدي انا وياك نمشيو نترحموا. قالت لها: ماشي في هاد الروضه، ما لا هازه معاك الفلوس؟ قالت لها: هازه معايا انا. قالت لها: تنجيك مسلحه. قالت لها: وزيدي عيطي لشي مول الطوموبيل ولا شي مول الطاكسي ودينا الروضة ديال غنقولوا مولا كذا مولا عيوش. مشاو في الخرجه المدينة من لهيه، مشاو داين معاهم قرعه ديال المزهر وداين معاهم داكشي باش غيترحموا زعما قبالة الناس. يا الله يرحمكم، الله يرحمكم الجواد، الله يرحمكم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. قالت لها: دوري عينك شوفيك ما جاي الغاشي. قالت لها: لا خالتي كنزه، القضية راها خاويه. قالت لها: وانا غادا نحفر وانت، قالت لها، شدي داك الشيء وديري راسك. قالت لها: تتنقي تتنقي حدا القبر، قبر من سين فرتت كله ما فيهش. ناضت السيدة هي تتحفر، هي تتحفر، هي تتحفر، والاخرى جالسة جحجحت كي كنقولوا، بحال دابا لابسه واحد الجلابه ولا واحد العباية واسعه، جلست ونشرت ديك العباية على داك البلاصة وتتحفر عا بشويه. شدت شي حجره وخدامه تتحفر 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 تتحفر. قالت لهم: كلي لي داكشي اللي في يدك. دارت لها هردماتو، هردمات عليه مزيان ودارت عليه الحجرات بحال تتستف داك القبر، فهمتي؟ بحال دوك الحجرات اللي كانوا في الجنب، بحال تتنقي القبر من داك الشتب اللي كيكون حداه وداك الربيع وهذا، وتتستف، تتقاد له التستيفه ودير حجره منها وتستف منها وتستف. يرحمكم الله يرحمكم، هار بنيتي، هار هار امي هار، الله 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 يرحمك الحنين، الله يرحمك العزيز. صافي سالاو، جمعوا طوهم ومشاو في حالاتهم. واحد النهار جا ولد الجيران من الخارج داخل الزنقه، تصادح مع عيشه اختها. عيشه: كبرتي، هاي هاي هاي. قال لك: وليتي تبارك الله عزبه غزاله. قال لها: والسر والملح كيخرج منك. قالت له: اه كي داير؟ اهلا. قالت له: كي داير اخويا منصف؟ لاباس عليك؟ على خير؟ امتى جيتي؟ قال لها: راه سنين ما جيت، راه تقريبا 6 سنين دابا ما دخلت للمغرب، يلاه سهل عليا الله وقديت وريقاتي، راه كنت في بلجيكا، لاباس عليا الله وجيت نشوف الميمه وداك الشيء، وفرحت ملي شفتك عايشه، انت هي انت، والله ما كتبدلي. جات للدار غادا طير بالفرحه، كتهضر قدامي وانا كنطلع ونهبط فيها. انا كنعاود لكم ما كانوا فيها مستغربه. لا لا، ما كاين حتى مشكل. لا، الغدا عاوتاني تلاقى بها وعرف التوقيت فين كتمشي، وقال لها دابا ما غاديش تمشي للدبلوم. قالت له لا، ما نقدرش، راه خويا واعر كيسول عليا. قال لها من غتخرجي غتلقايني كنتسناك، نمشيو نشربوا قهوه. مشات داها، شربات العصير، كلات واحد الحليوه وداكشي، بقات كتعاود له، كيعاود ليها، وجات السيدة غادا تضرب الفرحة وهي كتعاود. عاوتاني كنطلع وكنهبط فيها، كيفاش داكشي ديال كنزه كاع مخدم. هزيتها حامية وسخونه ولبست جلابيتي ددك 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 عند كنزه. كنزه، الفلوس اللي عطيتك اختي وال20000 اللي خطيتي وال10000 ديال العشوب. قالت لها راه السيدة خارج داخل معاها. قالت لها راه غتيتفلى عليها. لا لا، قالت لها لا، كاين شي خدمة اخرى ديريها ليا. قالت لها واخا، غادي تمشي. قالت لها من تلبس شي صنداله ولا شي صباط، تسمع، صمتو مزيان، غتهزيهم، قالت لها وتجيبيهم، مسحيهم مزيان من داك الوسخ ديالهم وجيبيهم ليا، ياكي؟ قالت لها ايه. مشات السيدة عصرات عليها حتى كتلبس صنداله ولا صباط، كتهز لها داك الوسخ ديالو، كتلبس صنداله ولا صباط، كتهز لها الوسخ ديالو، جمعات ديك الطريبه وداك الوسيخات، مشات داتهم عاوتاني لالاهم كنزه. ايوا دابا قالت لها انا غنخدم عاوتاني خدمة اخرى وغندير ليها، قالت لها شغل الشمع، وقالت لها وغنخليها تكدا ساعتها يولي كحل ظلمه. جيبي لي الشمعات الفلانيين وجيبي لي الشمعات الفلانيين وجيبي لي. قالت لها انا هادشي كنسمعو صراحة كيحمي كيشوك. شنو كيقولوا له؟ الفراح ديال الحرشه. قالت لها كرطي داك الوسخ ديال الفراح ديال الحرشه. شكون اللي سامع على هاد القضية ديال الفراح قديم؟ خداو منه شي حاجة اولا داروا به الديار اولا داروا به السحور اللي كنخبزوا فيه الحرشه والملوي وخداو منه داك الوسخ ديالو. انا زعما صراحة سمعتها دابا جوج مرات، الناس اللي كيتواصلوا معايا كيعاودوا لي، ما هادشي غريب. شكون اللي سامع بحال هادشي؟ وإلا عندكم قصص مماثلة كنتمناو تكتبوها لينا في التعاليق، واخا تكون مختصره. عاودوا لينا شنو سمعتوا على هاد القضية ديال السحر، ولا شنو تخاد لكم نتوما كسحر، ولا شنو لقيتوا في ديوركم كسحر، لان هادشي فعلا ولا كيخلع صراحه. مشات السيدة كرطات داكشي بالفراح وداتو معاها، ومشات شرات لها الشمعات، ما عرفتش اين لون، قالت لي لون مغلوق. مشات شراتهم وداتهم ليها. المهم السيدة بدات كتخدم لها، جا السيد صيفط امو. شوف الله تعالى ملي كيبغي يدير لك شي حاجة راه ما هي بسحور ما هي حتى شي حاجه. صيفط امو من بعد 3 ايام تلاقات بيه، صيفط امو، جات امو، يلاه فطرنا وسالينا، جات امو داخله، السلام عليكم. وعليكم السلام، كي دايرة لاله فاطمه؟ لاباس عليك؟ على خير، تبارك الله على البنيات، الصلاة على النبي، على سلامه وليدك. قالت لها شوفي حنا كنا جايين، قالت لها ما منها باس، اللي سبق فينا هو هذاك، وانا جبت لكم شوية ديال الباروك وصافي، قبلوا علينا صويبينه ورويحه وهذا ديال البنيات، ودابا راني جيتك واحد الموضوع على لاله فاطمه. قالت لها مرحبا وسهلا. قالت لها راه ولدي عجبته عيشه وبغى ياخذها. بركة مسعوده تلقى بالزغريته، وانا الله يستر نط في غير عقلي، مشيت للدوش، دخلت غطست راسي في وسط الماء وبقيت كنضرب في وجهي، اويلي الفلوس، اويلي انا كنخدم لها باش هذا السيد لها السعد. ما لقاتش كي دير الدوز، خلات السيدة، قالت لها ما بنيتي وجدي الصينية وجدي، قالت لها تجي بنتك وتوجدها. مشيت عطيتها للطغوبيشه وطلعت بحالتي الفوق، ما كنهضر ما كنتكلم، صافي سديت عليا وبقيت عمكوفنا، الله يستر، السم كيخرج غير في مولاه. مشات السيدة في حالتها، دوز واحد النهار، مشيت هو جاي وانا نتعرض له في الزنقه. السلام عليكم. السلام، كي داير خويا؟ لاباس عليك اخويا منصف؟ على سلامتك، كي جيتي؟ بخير على خير. بغيت نقول لك اختي راه ما تصلحش لك. علاش؟ كطيح، كنديروا لها الليلات وكتمشي كتجدب في البلاصة الفلان الفلانيه. وعلاش هادشي كامل ما باينش عليها؟ حيت اغتصبها خالي. شوف بنت الحرام هادي يهودية مخلصة هادي، والله ما فيها الاسلام. اغتصبها خالي، ما باغينش يقولوها، راه باغيين يلصقوها لك، عندك تفضحني يا خويا، انا مزاوق فيك. اختي علاش بيني ما نلقى نمشط له راسو كاع. كطيح كتبدا تضرب راسها، الله يستر محمد، كتبدا تضرب راسها بالجناوه، وعرفتي تقدر ترشد فيك جناوي بحال السربه، تيجيها الحال تشرب الدم. ما انا اختي نقول لك تشرب الدم بحالك بحال الشابع وينتك، تبقى تشرب الدم، الله تبدا تحير تحير تحير، وتمشي لبنادم تتلح عليه تبغي تاكلو. ايوا اغتصبها خالي مسكينه، ايوا كانت حال راه ما كانتش تنوض كاع، راه وصلناها للمخزن وهذا عاد جاو الناس هادشي كاع ما قالتو لنا امك. ما بغاوش يقولوا، ما يقولوا عيب، راه باغيين يلصقوها لك زعما باش ما تعيق انت بحتى حاجه. ولا سترني بنت الحرام. مشات للدار السيده، عرفتي ديك la victoire، داك الانسان اللي كيدير داك الانجاز العظيم كيبقى يحس خص الناس يصفقوا ليه. اختي ما كتخافيش الله انتيا، والشيطان الشيطان ما تقعد من هادشي اللي كديري. المهم السيدة مشات لبداتها، مشات عند كنزه، قالت لها زيدي في العمل ديالك. بنت خالتها للاسف غادي تشد الركنه، ولان كانت ولدات البنيته، دوزت تقريبا 8 شهور، حملات عليها وهي كتعطيها داك التوكل في القهوه. السيدة طاح لها بنادم، دارت hémorragie، بدات كتسق كترق كتسق كترق، حيدوا ليها مسكينه الرحم، ما تعاودش تولد، ما تفرحش بالولاد، وبقات شاده الركنه ما تتململش منها. والراجل اللي كان هكا معاها ولا كيمشي من هادي لهادي من هادي لهادي، لان مراته حتى الصفة ديال بنادم الله يستر ما بقاتش عندها. باش كتحسي لاله نفيسة وانت كتادي الناس بحال هكذا؟ ما كنحس بوالو ديك الساعه، كنحس بانني مهم، هادشي اللي عطا الله. المهم السيدة بقات على داك العمل ديالها. مشات واحد النهار كتهضر مع كنزه، قالت لها كنزه ودي لي عندي لك واحد ال plan. قالت لها ايه. قالت لها واحد السيد راه مات له مرته. قالت لها قالت لها باغي يتزوج. قالت لها كبير. قالت لها دبر راسك، المهم تزوج، المهم تسمى تزوجت. قالت لها صافي. مشات تزوجت بالسيد، فيه السكر، فيه ال tension، فيه الكوليسترول، فيه كلشي. مشات تزوجات به السيدة ما قادها حال. ايوا كتمشي عند كنزه الراعي الرسمي ديال الزواج، اللي كتفرجوا، اللي كتغطى، اللي كدوش به، اللي كديرو، اللي كتبخر به، اللي كذا اللي كذا. واختها مسكينه تخسر لها سعدها وجالسه غير تتخمم وتتقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تتقول لها امها طيحتي من النص ونيتي، ما عرفت هاد الناس اللي خيروا كيفاش. قالت لها ما منها باس، الخير فيما اختاره الله. مشات تزوجات السيدة وسكنت مع الراجل، سكنت مع الراجل مريض، كدير ما بغات، كتهز كفتها كتمشي، هذا خضر كيغمزها، هذا مول ال dessert كيضحك معاها، هذا كيزيدها مشماشه، هذا كيعطيها ليمونه، هذا كيزيدها بنانه، هذا كيزيدها شوية القزبر معدنوس، وهي غاده عايشه الحياة مع راسها. ولدات جوج ولاد توام، حطاتو، دوزات عامين ولدات بنيه. للاسف ان هذيك الوقيته ديال داك اختها تعقدات، مرضات، صافي ما بقاتش قادرة نهائيا، بقات جالسة في الدار. طاحت امهم في الركنه، هزاتها اختها. حتى ب les couches حساسية كديرهم يعني الام ديالها. خوها دار كسيده تهرس، هي اللي مقابلاه. كيجيو الناس هي اللي مقابلهم، مرت الخو كتلعب عليهم 17، وهي اختها اللي متحملة من هذا الشيء كامل، وكتقول لها امها بغيتو لك السروطه، بغيتو لك تيسير. بقات غاده مع داك السيد، وصلوا الدراري داروا تقريبا 16 سنه. مات الراجل، مات الراجل، خلى ليها الدويره مستورة فيها، خلى ليها واحد الماندا لان كان موظف في قطاع عام وكان شاد التقاعد. تخيلوا نتوما ديك الوقيته هو شاد التقاعد ديالو. تزوجات به، مات. دوك التويميين بقات كتربي في الوليدات، جوج ولاد وبنيه، بقات كتربيهم كتربيهم كتربيهم. كبروا الدراري، بداو كيقراو، بداو كيوعاو، بداو كيفهموا، بداو كيحكموا البنت، كيزيروها. ما كاين غير الزيار، ما كاين غير الزيار، ما كاين غير الزيار، ما كاين غير الزيار. البنت طج بداك الزيار ديال خوتها، وهي باقا مراهقه، ولات كتخرج، ها هي مع هذه، ها هي مع هذه، ها هي مع هذه، وكتجي عند امها. ما بقاتش قاده هذيك شويكاك ديال الماندا، والدراري تيقراو، ها اللي كيدير الدبلوم هنا، ها اللي كيدير stage هنا. ولات البنت كتخرج كتجيب 100 درهم كتعطيها لامها، تتخرج تجيب 4000 تعطيها لامها، وعاجبها الحال امها، تتستر عليها وتقول سيري لبسي وديري عباية من الفوق، خرجي ضحكي انت بحال البنات، مالكي؟ واحد هي مولفه اصلا بالشوافات، مولفه بالغميز، مولفه بالقريص، مولفه يعني ماشي شي تربيه صالحه للاسف. راه هي الكرش كتولد صباغ ودباغ. شوفوا الفرق بينها وبين اختها. وبقات بنت خالتها مسكينه شاده الركن على من يسول فيها، والراجل عاطيها غير لاله ومالي، وهي مسكينه كتصرف في المكتوب ديالها، مرة تقابلها اختها، مرة تقابلها امها، وفيما تمشي هي كدير راسها غتطلع عليها، كتقول لها والله انا هزيتكم في الله تعالى، واللي دار لي هذا الشيء ما سامحه لي لا الدنيا ولا اخره عند سيدي ربي ونتقابلوا، انا بغيت لهم فضيحة مزروبه. بقات هكاك، ماتت الام ديالي، وبقات اختي مع الخو، بدات تعطيها مرت خوها الشحط الشحط الشحط. هزت راسها ومشات دبرت لها واحد جارتنا قديمة عند واحد الناس، قالت لها شوفي غتخوي بلاد وتعمري بلاد وغتمشي عند واحد المراة. قالت لها ايه انا مزاوكه الفيلا كي دايرة عند ديك المراة. مشات عند ديك المراة، مراة كبيرة مسكينه مقعده، خاص اللي يقابلها وخاص اللي يبدل لها. قالت لها كنت كنبدل لميمتي، انت دابا تعوضيني على ميمتي. ولادها بحال الشحمه الدايبه، يعني مزيناتهم وعلى تعامل وعلى حلاوة وعلى دايرين ليها مانضه، وكل واحد كيجي كيدور معاها بوحدو. المهم السيدة عاشت الخناس في ديك الدار، هزت راسها بلا ميجال ملي ماتت امها وشافت مرت الخو عطاتها الحر وعطاتها العين ناقصه، مسكينه هزت راسها ومشات للمدينه. قالت ما تزوجتش ما تزوجتش، صافي مشى عليا الركب، دابا فات عليا الركب، نمشي نقابل هاد المراة وباقي فيها الزين. مشات السيدة مسكينه جلسات تما كاينه مع ديك المراة مقابلها، قالوا لها ما تمشيش تكري، جلسي هنا معزة مكرمة. قالت لهم لا واه نحط ميعناتي ونحط حويجاتي غنكري بيت مع الجيران، وقالت لهم فين نستقر وفين ندير كذا وكذا. وديك الساعة قالت لهم انا راه معاها، مرة مرة نمشي نطلع على بويتي ولا بغيت نرتاح، والنهار اللي يكون عندي خاوي نمشي. قالت لهم عاوتاني ندور نصبي حويجاتي وندور براسي ونخرج. وقالت لهم النهار اللي عندي repos راني نجلس فيه. قالت لها صافي. مشات كرات بيت مع الجيران، مشات هي وجات هي وجا واحد خونا عند بنت نفيسة، جا سميتها مريم، السلام عليكم. وعليكم السلام. مشات داها كلات لك الشوا، عبر ليها واحد 2 كيلو ديال الكفتة، قال لها كديها لداركم. مشات داها شرا لها التخربيقات ديال البرهوشات، هذه سناديلا دعكر، هذا gloss، هذا ما عرفت شنو، هذا شنو. جات السيدة طايره جايبه معاها 4000. امي قالت لها شنو؟ قالت لها طاحت على واحد الهمزة، نقول لك شو بنتها كتحمق بالزين، كترطى يا اختي كينونه. قالت لها عرفتي طاحت على واحد الهمزة، واحد الغزال. قالت لها من راجل مقاول تيبني العمارات، قالت لها تيبني الشوانط تيبني. السيد حلم عليها وعيا، كل مرة تيجي مبدل في الطوموبيل. هاد النصابه ما تبقاوش تثقوا بهم، اللي عندهم بزاف النوامر واللي عندهم بزاف ديال الطوموبيلات واللي كل مرة تيعطيك plan، هذا ما تثقيش به، راه غير نصاب، غيدي حاجة ويزيد فحالاتو. السيدة جلسات، شكون المراة كتجي امها تطرق عليها حيت الخوت واعرين، ولات السيدة ولفات بها الفلوس. جبتي معاك اليوم انا جبت لك الكفتة، وجبتي معاك غدا انا جبت لك كفه ديال ما كاين لك dessert الزين بونمره. شنو جبتي اليوم؟ انا جبت لك امي تويب على مزينات، وشوفي انا جبت لك امي شربي، انا جبت لك زيف. بقاو تسولوا بناتكم ملي كيجيبوا فلوسهم، بقاو تسولوا بناتكم واش من الحرام ولا من الحلال، الله يرضي عليكم. راقبوا بناتكم، عرفوا شنو كيديروا، لان عاقبة هادشي راه ماشي مزيانه. انت فرحانة انك تجيب لك فليسات، راه غيصيفطها لك بمومو ومن بعد يقول لها بسلامه. المهم السيدة فرحانة وكتضرك على بنتها، وكتمشي السيدة كتجيب الفلوس، كتجيب الكادويات، كتجيب هادي كتجيب هادي كتجيب هادي. بقات خارجه معاه، وكل مرة تيقولوا لها خوتها فين هي؟ ايه وراه مشات عند صاحبتها دايرة عيد ميلاد وشدتها تبات. مالكم؟ خليو اختكم مسكينة حتى هي تفوش، راه عيتيمه تقطع في القلب، عيتيمه تبقى تبكي تطيح من النص. خليو اختكم تفوش شوية، ميكوا عليها. بقات السيدة كتضرك عليها كتضرك عليها كتضرك عليها حتى جات كتسقيا اليوم حاجة سيادي، كتسقيا غدا، كطيح اليوم كطيح غدا، كدور اليوم كدور غدا، كتصبح سخفانه، كتصبح من هذا، العينين طاحوا، العينين صفاروا، الشوفه نقصات، الشوفه بهاتت، والسيدة غا مرخيه، بدا الشعر كيتنسل، بدات كتضحف. مالك يا بنيتي؟ نمشي نديك ندوز لك. لا ما ماليش امي، غنديك ندوز لك. ها ما ماليش امي، زيدي نديك ندوز لك، ندوز لك اليوم ندوز لك غدا، ندوز لك اليوم ندوز لك غدا. تدوزات تقريبا واحد الشهرين وهي بحال هكاك. السيد ولا قلت له خونا شتو كاع ما جا، قال لك غنجي عند امك وغنجي وهضر معايا في التليفون وقال لي شتو كاع ما جا. قالت لها امي راه عنده الشغل دابا، راه مشى مسافر، مشى مسافر ولا هو ماشي من هنا. قالت لها لا راه براني من المدينة الفلان فلانيه، وجا دابا راه قالوا له امك مريضه اجي تشوفها، وراه عاد غيرجع. فين نعتو؟ ما عرفتش. فين قصدو؟ ما عرفتش. فين la carte ديالو؟ ما عرفتش. فين عنوانه؟ ما عرفتش. ايوا بنيتي، قالت لها صافي امي ما تقجري عليا. واحد النهار صبحت مسبوله، هزاتها عند شي طبيبه تيتعاملوا معاها، مع دارت لها l'échographie، بقات تشوف فيها. قالت لها البنت مخطوبه مجوجه؟ قالت لها لا. قالت لها راه حامله. ها ويلي انا حامله، ها ويلي على بنت الحرام. ودابا غير ندبي مع راسك، راكي كليتي اختي انت وكلتي وجابت لك البياض ديالك وجابت لك العمولة ديالك، علاش كتندبي لينا دابا؟ شنو كنتي كتسناي مثلا هو ويا غيمشيو يديروا قيام الليل؟ شنو كتسناي من وحده كتجيب لك الكادويات ديال واحد اخر؟ شنو كتسناي من وحده كتجيب لك فلوس من علاقة غير شرعية؟ شنو كتسناي من وحده كتخرج كتصيفطي بنتك؟ انت كديري يعني الوساطة، كديري الدعاره، هادشي اللي كتمشي كتصيفطي بنتك كتمشي تجيب لك فلوس، تجيب لك الكادويات وانت ساكته. صافي السيدة ولات صافي بدات كتجذب، بدات كتندب، البنت بدات كتصفار وكتخضر وكترعد، خايفة من خوتها. كتبكي ويك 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 ويك، صافي ما بقاتش تشوف قدامها. هزت الضربة وكانت كتهضر مع خالتها، واحد جوج باتت ما صبحات. نط كنقلب ما لقيتش البنت، برد لي الماء في الركابي، تنضرب في وجهي تنقول خوتها قلبوا اختكم، ها هي ناري اختكم، ها هي ناري اختكم، ها هي ناري اختكم. تعيطت لي اختي، اختي بنت امي وبا اللي اديتها، بنت امي وبا اللي سحرتها، بنت امي وبا اللي ما خليت عليها حتى شوفه يضرها خاطرها. عيطت لي قالت لي اختي ارتاحي، بنتك هي عندي وها هي في الامان والضمان، وحنا راه خوت وعمر الدم يولي ما، ها هي معايا تيدير الله ما دار، كوني مهنية نوفيس اختي. وحشمت وفزقت وعرقت وما عرفت اين طريق اللي غادا نشد. شدات بنتي وجلستها في ذاك البيت وفرشات ليها وغطاتها وستراتها، وبقات حتى ولدت قربت تولد وعيطت ليا، ومشيت ولدت بنيه وكمدناها ولمدناها ودرنا لها قصعه الفكاكه وعرضناها على حبابات الله اللي كاينين تما، كاينه في ديك الدار واللي فوق منها والجيران، وتضامنوا معاها وتعاونوا معاها، وكل وحده عطات شوية وكل وحده كسات شوية وكل وحده جابت شوية. جلست عند اختي وما دازتهاش، ولات كتمشي معاها عند ديك المراة، ولات كتدي ديك البنية عند ديك المراة، والمراة ولفات البنية وقالت لها البنية من هنا ما تخرج غادي تجلس معانا فيما تجي نسيه. قالت لها عائشة غتجيبي معاك هاد البنية تونسنا، رانا الدار عليا خاوية وتيضل ولادي في الخدامي. قالت لها خلي هاد البنية دير علينا الحس. ربت البنت في ديك الفيلا وكبرت البنت في ديك الفيلا وتهلات في البنت في ديك الفيلا، وخوتها تيتحايلفوا عليها اللي 3 سنين ما حطت رجلها عندي. انا كنهز صاكي وندير قضيتي ونمشي عند بنتي نطلع عليها ونرجع عاوتاني نقابل الجدوره واعرين وتيعطوني غير الراس. كنمشي كتفرح بيا اختي وناكلوا ونشربوا ونضحكوا ونلعبوا وخدمت. ومشات بنتي خرجت تخدم، عطات وجهها للخدمة منا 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 منا، تجاب الله واحد النصراني تزوجت به، دار لها تاويلها، دار لها وريقاتها، ريقل لها شغلها، مشى جا صاوب لها فيزا وداها، قال لها تنوصلك تما وها هي البنت مع خالتك، ملي تريقل وريقاتك اجي رجعي دي بنتك. انا دابا تنسولكم شنو ندير، وباش من وجه غادي نلقى اختي، وباش من وجه غادي نلقى بنت خالتي، وباش من وجه غادي نلقى سيدي ربي نتندم معايا الحال. وانا بغيت نتوب، وانا بغيت نكفر على هاد الذنوب اللي درت وهاد المنكر اللي درت وهاد المعصية اللي درت. كيفاش ندير اسيادي؟ هاد السيدة نفيسة عيطات وعاودات وبكات في الاخر ديال القصة وقلت لكم انا مزوكه يا المغربيات، فيدوني وقولوا لي فين نعطي الراس وكندير. خفت نخسر اختي من الخير اللي دارت فيا وتحيد لي البنت وتقلعها ليا، ومازال بنتي ما صوبتش الوراق. خفت نخسر بنتي، خفت نخسر ولادي، خفت نخسر بنت خالتي، خفت نخسر وجهي اللي بغيت نقية، وليت حاضيه الصلاة والعبادة والمسجد، وليت حاضيه غير داك التسابيح، وليت عارفه كلام الله، وليت خايفة على بلاصتي مع سيدي ربي، وليت باغية نقي بلاصتي في الدنيا ونقي بلاصتي في الاخرة. كي غادي ندير؟ خفت نصارح اختي ونصدق صافي هذه هي الاخرى معاها، وانا ما بقى عندي حد، انا عندي على هاد اختي عوينه تنشوف بها، وخفت نخسر معها حتى بنتي اللي ولات تعيط لها غير ماما وتتموت معاها وتتحماق عليها. قولوا لي شنو ندير؟ واش نصارح اختي بالسحر اللي درتو ليها؟ واش نصارح بنت خالتي بالتوكه اللي درتو ليها؟ واش نطلب المغفرة من الله تعالى هو غيغفر لي، ولكن هما خصهم يغفروا لي، يسمحوا لي. كي غادي ندير اسيادي؟ لاله نفيسة كطلبكم وكتزوق فيكم وكتقول لكم عافاكم الا ما كتبوا ليها هي غادي تدخل وغادي تقرا القصة اكيد. يعني كتبوا ليها شنو رايكم؟ الناس ذوي العلم ذوي المعرفة، الناس ديال الحكمة، الناس ديال الرزانه، الناس ديال الكلام الرزين، فكروا فيها يعني دخلوها لدماغكم مزيان ودرسوها من جميع النواحي. انا ما نقدر نفتي عليها تفتيه، وقولوا لنا النفيسة شنو تقدر دير لعل الله تعالى يتجاوز عليها ويطيح الله تعالى بزولة الرحمة في هاد الناس اللي اكيد ما عمرهم غيرحموها ولا غادي يشوفوا فيها ولا غادي يغفروا لها على هادشي اللي دارت. سيدنا خليت لكم الراحة والخير، ما تمشيوش عند الشوافه، ما تمشيوش عند الفقيه، كيكذبوا عليكم، كينصبوا عليكم، كتشركوا بالله وكتصدقوا، كتاديو الناس بكلمه غلط قالها لكم واحد، كتمشيو كتخسروا عليها عائلات وتخسروا عليها علاقات وتخسروا عليها يعني روابط اسرية. تتمناو تشاركوا معنا التجارب ديالكم مع الفقهاء، مع الشوافات ومع السحر، او لا قالوا لكم على شي ناس اللي كرهتوهم مدى الحياة بانهم راه سحروا لكم وهم ما داروا لكم حتى شي حاجة. سيدنا خليت لكم الراحة والخير، انتظروني في قصة مقبله. مع السلامة.